مسكم يا جماعة، مرحبا بكم. دونك أول حاجة مبروك عليكم الكاميرا نتاعكم، وإن شاء الله يكون السيرفيس نتاعنا عجبكم برشا، خاصة في الليفريزون. هذه حاجة نفرحوا ليها برشا، وخاصة لما يكون البرودوي سا مارش بيان وساتيسفيت 100% بالبرودوي هذا. نورمالمون الكولي يوصلكم كي هكاكا في وسطو البيبي تي سي ام بيان سور. شكرا للأولاد بالحق الكل اللي تعاملوا معاكم، إن شاء الله يكونوا على قدر المستوى. بعد ما طلبتونا على 53 61 442 الكاميرا هذيا كما قاعدين تراو فيها، باش نحلوها في الباكو نتاعها توا. هذه الكاميرا نتاعنا بيان سور. اول حاجه باش نعملوها سي كو نحيوها من البلاستيك، نحضروا بيان سور الخيوط نتاعنا. دونك هذايا الخيط نتاعنا، هذايا هكا. C'est facile à installer, juste اسمعوا بالكم même pas 5 minutes تكون ça marche bien الكاميرا هذه هكا. دونك هذه l'alimentation. بيان سور نحط الكاميرا نتاعنا في الاليمونطاسيون. هذه اول حاجه نجمو نعملوها ونخليوها تاخذ راحتها الكاميرا نتاعنا. من بعد نمشيو للسمارت فون نتاعنا، فما اون ابليكاسيون بيان سور باش تصبوها توا اسمها سي سي اس لينك. هذه لابليكاسيون بعد ما حليتوها اسمها سي سي اس لينك. دونك في الكان تاعي انا هنا بيان سور عندي دي كاميرا جربتهم من قبل، دونك انتم ما عندكمش لي دوز افيش هذوما. بار كونتر تنزلوا على البوطون بلوس، عطاكم deux choix entre configurer Wi-Fi et ajouter un périphérique ou ajouter un périphérique connecté au réseau. Bien sûr باش نختاروا الثانية اللي هي هذه. باهي طلب مني انه نحط التليفون في الكورون بيان سور، نستناها تعمل التور نتاعها. دونك هذه اللي تابلو اللي طلبها منا في السيستم، نستناها بيان سور حتى لين تعمل الشوا هذايا. سي بون الكاميرا نتاعي هنا امورها مريقله، عملت التور نتاعها ووقفت. دونك الي بريت باش نجمو نعملو الكونفيغوراسيون نتاعنا. توا بالنسبه لينا احنا باش نجمو نعملو ايتاب سويفونت. جوست هنا عندنا الوي في، اسمو كونيكتيو على الوي في. نجيو هنا نعملو ايتاب سويفونت. باهي هنا يطلب مني اني انا ننزل على بوطون ريزيت. باهي بوطون ريزيت يا جماعه راه سي تري سامبل، وبرشا يغلطوا فيها الغلطه هذيا، باش ما نغلطوهاش ما نقعدوش نعاودوا نرجعوا. سي تري سامبل. هنا كيما قاعدين تشوفوا هنا فما سكون ابيل الفيس الحمراء هذيا. هنا فما بوطون ريزيت شفتوها. دونك باش تقعدوا نزين عليها 5 سكوند، تقعد نازل ما تنحيش يدك. هذا السينيال الاول تررن اللي حاجتي بيه، مازال سينيال اخر باش يصير توا. نقعدو نزيم منحيوش يجينا، نقعدو نزين على بوطون ريزيت بكوردون ولا بمساك. سي بون هذا السينيال اللي حاجتي بيه. دونك توا نسيب الكاميرا نتاعي ونرجعها لبلاصتها. توا نرجع للابليكاسيون. سي تري سامبل. نعمل ليتاب سويفونت بيان سور. بي هنا طلب مني اني انا باش ندخل الكود وي في. بيان سور هنا كل واحد يدخل الكود وي في نتاعو. في الكام تاعنا دونك هذا الكود وي في نتاعنا احنا في الكا هذه. ننزل على الاوكي. ايتاب سويفونت بيان سور طلب مني انا نقوي في الفوليوم ونقرب التليفون للكاميرا نتاعي. نعمل ايتاب سويفونت. هنا سهله برشا. طلب مني اللي انا ثم لونفوا دي زونت سونور. سهله برشا الحكايه. ننزل نزله بيان سور قاعد يعمل في اللونفوا نتاعو. ننزل نزله ونقعد نستنى شويه. باهي نستنى تقريبا 5-6 ثواني. الكاميرا شفناها عملت دومي تور نتاعها، نستناوها تكمل تعمل دورتها باش نعاودو نعملو لونفوا دي زونت سونور نتاعنا.
نستناو الكاميرا تعمل دومي تور نتاعها. سي بون سي بون. توا باش نعاودو ننزلو على اونفوا دي زوند سونور الحمرا هذيا. استناوها شويه لي بريت. اوب ننزل. باهي في الكا هذه نورمالمون باش يجيني تويكا ميساج، باش تجيني باج اخرى. نستنى شويه. نجم تكون تجيني توا راهي في الكا هذيا، سا ديبون انت والريزو. في الكا نتاعنا ما جاتش. سي بون سي كابتي كيما قاعدين نتراو فيها توا. كابتيها امورنا مريقله، ما عندنا حتى مشكل. توا تو سامبلومون ننزل على اوكي. بيان سور جاني برشا دي كاميرا، نختار الكاميرا الجديده اللي فيها التصويره نتاع اون بتيت فيلا، ننزل عليها. دونك في الكام تاعنا برشا عندنا كاميراوات، سامحوني. ننزل على هذيا، يطلب مني موديفيكاسيون دو مود باس، نقول له انولي، ما نحبش نبدل المود باس نتاعي. سي بون سي بون. الكاميرا توا تخدم امورها 5 sur 5، توت ريغلو كيما قاعدين تراو فيها تويكا. سي بون عطاتني ليماج اللي نحب عليها. بيان سور نجم نتحكم توا في الكاميرا، نهبطها ولا نطلعها ولا ندورها في كل الاتجاهات. شكرا لكم، ان شاء الله تكونوا ساتيسفي بالبرودوي نتاعنا. تسيم تسلم عليكم برشا، تقول لكم اي سيرفيس تسحقوا تكنيك بيان سور تطلبونا على 53 061 442 ليكيب كامله. تسلم عليكم، ميرسي.